هي ليه الناس الطيبة أكتر ناس بيتقال عليهم ضعفة، أو هم نفسهم بيسألوا نفسهم هو احنا ضعفة ولا طيبين؟ طيب ليه الناس الطيبة أكتر ناس بتتعرض للأذى على الرغم من طيبة قلبهم ونقائهم؟ طيب خلونا كده أكلمكم في الفيديو ده يعني إيه حد طيب، وليه الطيب بيحس إن هو ضعيف أو الناس بتعامله على إنه ضعيف، وإزاي يتعامل مع طيبته دي. يعني إيه طيبة؟ هستشهد هنا بفيديو للشيخ الشعراوي بيتكلم فيه عن الناس الطيبين، هنشوفه ونرجع لبعض على طول. لان الراجل الطيب يقول اذهبوا فانتم الطلقاء، ما هو سيده قال له كده، سيده قال كده، مش سيدنا رسول الله قال كده، قال اذهبوا فانتم الطلقاء. برضه الراجل الطيب لما واحد يعمل فيه اي حاجه يقول له يا شيخ الله مع السلامه. هنا الشيخ الشعراوي وضح لنا يعني إيه ناس طيبة، زي بالظبط ما سيدنا محمد تعامل بكرم نفس مع أهل مكة بعد فتح مكة لما وقعوا في الأسر، وقال لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء. فدايما الإنسان الطيب بيتعامل بنفس كرم النفس دي، بيسامح بيغفر بيعدي، شخص مش مؤذي، ما بيقدرش ان هو يأذي الناس اللي حواليه. طيب ايه بقى اللي بيخلي الناس الطيبة تقع في فخ ان احنا طيبين ولا ضعفة؟ وليه الناس ساعات بتشوفهم ان هم ضعفة؟ الحقيقة ان في 3 اسباب والثلاثة بيؤدوا لبعض. اول سبب ان الناس مع الاسف بتعمل طول الوقت حساب للشخص اللي قادر على رد الاذيه، للشخص اللي ممكن يعاقب اللي اذاه، وبتعمل له الف حساب وما بتستهينش بيه، في حين ان هي دايما بتفترض ان الشخص الطيب هيسامح ويغفر، فبتلعب على نقطه الطيبه دي، فممكن اصلا ما تشوفوش وتبتدي انها تتعامل معاه على انه شخصيه ضعيفه. وده اللي بيودينا للسبب التاني، يبتدوا ان هم يستغلوا الطيبه ويدخلوا الطيب ده في دايره من الاستنزاف، طول الوقت يستنفذوا الطيبه ديت فيه عشان طول الوقت يديهم اكتر، وطول الوقت يسامح اكتر، وطول الوقت يغفر اكتر، وفي الاخر بيتحول لشخص مستنزف وشخص مستهلك. تمام. ودوت اللي بيؤدي للسبب الثالث، وهو ايه؟ ان الناس الطيبين مع الاسف بتتاخر كتير قوي عشان تبتدي ان هي تحط حدود لطيبتهم، وده الفخ اللي هم بيقعوا فيه. بيبتدوا ان هم يستخدموا صفه حلوه قوي زي الطيبه استخدام زايد عن اللزوم، استخدمها بطريقه زياده عن اللزوم فتحول من شخص طيب لشخص مستباح لشخص مستنزف، وبيقعوا في فخ ان هم مفيش حدود بتكون واضحه ليهم. فهنا رسالتي للشخص الطيب، انت ممكن تبقى طيب بس تبقى حازم في نفس الوقت، ممكن تكون بتسامح بس عندك القدره ان انت تبعد الاذيه عن نفسك عشان ما تحولش لشخص مستنزف وشخص مستهلك. ولازم تكون عارف الناس هتحترمك مش على قد طيبتك، ولكن على قد الحدود اللي انت هتحطها عشان تحمي الطيبه دي.